المرض متاعك شو اسمه؟ ما نعرفش. ما نعرفش الاسم، ما نكذبش على ولدي. ما نعرفش شنو يعمل، يعرف بالضبط. Bon، الاسم الثاني. ما نعرفش، مانيش عرفت. ها الطب يتبعوا فيه. Lupus érythémateux ولا érythrémateux، ما نعرفش، مانيش متذكر.